رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. फिर से ज़बर ज़ेर पेश को वाज़ेह करें. خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. अक्सर रा पे क्या है? फिर से पढ़े मिनहुमुल. लन यदुर्रूकुम इल्ला अज़ा. इल्ला अज़ा وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يُنصَرُونَ. يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارَ फिर से ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا फिर से إلا بحبل من الله وحبل من الناس. وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. وباءوا بغضب من الله फिर से وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ويقتلون الأنبياء بغير حق फिर से ويقتلون الأنبياء بغير حق ويقتلون الأنبياء بغير حق ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ليسوا سواء ليسوا سواء फिर से पढ़ें देखकर ध्यान से ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون वक्फ कैसे करेंगे फिर से पढ़ें मिन अहलिल من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات ويسارعون في الخيرات फिर से वयुसारिऊन रा के नीचे जेर को बारीक करें ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وأولئك من الصالحين फिर से وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم
من الله شيئا फिर से पढ़ें, पेश को सही से पढ़ें। وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون फिर से مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم फिर से قد फिर से ऊंची आवाज से وما تخفي صدورهم أكبر
फिर से वमा तुख्फी सुदूरुहुम अकबर قد بينا لكم الآيات قد بينا لكم الآيات بينا بينا फिर से قد قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم फिर से ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها फिर से وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا لا يضركم كيدهم شيئا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط إن الله بما يعملون محيط محيط मीम की पेश को सही से पढ़ें إن الله بما يعملون محيط ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته